استبرم ما الفلك ورا بفرك استنوا اما اوريكم الصباع بتاع حسن. بص الصباع بتاع حسن ده فاضي وماضي. ايه يا حسن على يا قد الورق. ايه يا حسن يا حبيبي ده على قد الحفك مد رجليك. ده عنده جفاف يا بابا. ايه دي؟ احنا مش بتوع الكلام ده يا حسن. يا واد لف حلو عشان اتفرجوا بقى هيعمل دبابة دلوقتي. عايزين عروسة لحسن، لو حد عنده عروسة تكون بتعرف تغسل. اهم حاجة. اهم حاجه الطبيخ، انا ما بحبش حد يطبخ لي. معلش. ده يبقى ست بيت شاطرة. هو هيقسمك يا حلوة. تكون بتعرف تغسل المواعين. اهم حاجة. عشان انا ماليش في المواعين. يعني انت تطبخ وهي تغسل المواعين؟ مش مشكله عادي. لا ده انت كده ما شاء الله لقطة يا حاج، لقطة. والهدوم